سالم، صباح البرد. من هنا من أعلى مرتفعات قمم جبال اللوز في تروجينا، ويشاهد المشاهد الكريم كثافة التساقط في هذه اللحظات. نحن الآن تقريبا بعد الساعة 11 صباحا، وهذا هو الثلج القطني الذي يتساقط على هذه المرتفعات. رياح شديدة مثل ما ذكرنا، وقد غطانا الثلج. يعني هذه الكلمة تصف المشهد بشكل عام. التساقط كما تشاهد بدأ قبل ساعة تقريبا، ويشتد ويخف بين لحظة وأخرى. ولعل زميلي يأخذ لقطة على المشهد الآن على هذه المرتفعات. الضباب يغطي المكان، الأرض اكتست بالبياض تماما في هذه اللحظات. الإخبارية حاضرة في هذا الموقع لتنقل للمشاهد الكريم أينما يشاهد القناة هذه اللحظات مباشرة على الهواء. تشاهدونها الآن، تساقط كثيف للثلوج يغطي مرتفعات وقمم جبال اللوز في تروجينا. واللحظات أمانة جميلة سالم، أن تشاهد الثلج يعني فصل من الجمال، وأن تتحدث والثلج يتساقط هذه يعني لمحة أخرى. أمانة الأجواء حادة أمانة سالم في هذه اللحظات التي نقف أمام الكاميرا، ولكن كل ذلك من أجل أن ننقل الصورة للمشاهد الكريم حية على الهواء.